يعيش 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 يعيش، سمونا بنغلاديش. الفريحه، انا دابا غنفتح معاك دابا، الا كنتي انت باغي تاخذ شي حاجة باش تدوي عليها في stream ولا باغي دير شي حاجة للبوليس، انا نفتح معاك سكريني. غنتسنى حتى يهبط ويدير ديك الليمونيه في الايفون. شوف ود قوت واقيلا تيكون بسكريناش. شوف يا بلال، انت موضوعك مشخصنو معايا، انت موضوعك فردي face to face. انت طرا فيلم بيني وبينك عارفو غير انا وياك، وانا قلتو بالضحك عادي كيما انا وياك صبك غنقول، فهمتي؟ انا هكذا صاحبي عايش live مباشرة، هذه هي القوة ديالي. علاش ضارب عليكم انا؟ انت عايش مباشره، انا ما نكذبش ما نافق. جيتي عندي خوك هاز هذيك حماله ديال الضو ال branchement، جاي داير لها، جاي داير لها، جاي داير لها، جاي وخلينا ساكت اصاحبي، خليني ساكت. راه ما كنبغيوش نقولوا شي هضره، راه كنمرقوا، راه ما كنبغيوش نقولوا شي هضره. وانت جاي هاز ميكروات جوج، عند بالك باغي تطلع السطح، انا عند بالي غتصور. الوالدة قالت لي راه شي دراري جاو من سلا باغيين يتصوروا حشومه هادي، انا ما كنبغيش نهبط وسمحوا لي، حيت انا انسان انطوائي، بيقولوا عني انطوائي، انا انطوائي، كنبرك في بيتي، كنبغي نبرك، انا كنمارس عندي حتى انا باغي نتفرج في مصطفى محمود، باغي ندير فيلم شي فيلم مصري، باغي نتفرج في اعاده ديال الماتش ديال طاليان وفرنسا 2006 7. راه عندي حتى ملي غتجي غتهبطني كذا راه مرحبا. الا كانت الجالية ديال كندا شي يجيو للدار، اللي باغي هاد المرة يجي للدار، لا طل الوالد ولا خوتي ولا الوالدة، قولوا لها راه الجالية ديال كندا غيهبطوني، حيت انا الكود اللي عاطي للدار هو الجالية ديال كندا، واخا تكون جاي من برشيد قول لها راه الجالية ديال كندا بغي، والله حتى كيهبطوني صحة، فهمتي؟ حتى عندنا العائلة في كندا يديوني كندير معاهم مزيان، فهمتوا الدراري؟ بلال انت ال plan اللي طرا لك معايا وقلتو مرضك بحال اللي دوك 200 كان اللي كضرب في يوتيوب وداك الشيء اللي شتي وداك وينزا وداك، فهمتي؟ ديك ريحه طريبي جميلة، هذاك البودكاست، هذاك زيب الصابيري تا هو دوز 6 جيب، فهمتي؟ هذاك عرفتي شنو داك التسلقيط بهذا المصطلح، السلاقط اللي كتجيب البودكاست ديالك كاملين، هما كاملين شحال من بودكاست درتي كاملين سلاقط. هذوك اللي كتجيب السلاقط راه ماشي ال niveau ديالي انا، راه question الهام، question feeling، ماشي جاي انت باغي تصور. قلت لهم جاي باغي يصور، واحد النهار طلعتي لي في يوتيوب ما كنعرفكش، قلت لي ما هذا هو اللي جا بغى يتصور وخوه هازو، قلت لي انا وانا صاحبي باغي يتصور، قلت لي لا انا ما نديرش معاك فيديو، وحاقد. ومني دخلت شفت لقيتو كيعاير ولقيتو كذا، وفيا دابا ما ديرش غدا stream فيكي والله تخوفو. شوف داك الهرم، شوف في الهرم، عاود شوف في الهرم، راه هو اللي الوسط. شوفوا هذاك اقسم بالله ما دير live كي قدام الدراري ويديروا دابا كلهم مقلوبة حمرين الا كانوا حاقدين عليك، حيت انت درتي شي حوايج خايبين، جبتي لي الزله ديالي غلط، والغلط وارد في الحياة اللي درت في الفيديو، وجبتي فيديو اللي انا قولت به المغرب، هذيك ماشي الوالد والوالدة هذوك اللي دواو في الفيديو. وساكتفي بالله شهيدا، اقسم بالله العلي العظيم من الوالد والوالدة هذوك، انا راه ماشي دري صغير، هذوك مراة وراجل شم من كازا وراه كلشي عارفها، هما الناس في الدرب راه مستحيل. ولا الوالد والوالدة ديالي كانوا في عمره في ذاك الوقت، انا راه درت، انا راه واعر، انا راه ماشي جيت ودرت المشكل، راه تمشاو للعمرة وقلت للعائلة ما تقولوا لهم والو راه غنكحلها، فهمتي؟ تصيفطهم للعمرة، عطيت المراة وراجل 5000 درهم، داروا داك الفيديو مع داك الصحفي، وداك الصحفي دابا نصوني لي يقول لكم. والوالدة بكات ماشي في الاذاعة او في النت او في اللابتوب، او بكات مباشرة، بكات عن انا مني 6 شهور، مني الدريه صاحبتي كانت عاطياني فيلا في سيدي بوزيد، كنت مخبي انا وياها تما، انت كانت recherchée عندها فيلا لاباس عليها، كنخرجوا بالليل جاج فيمي ماكدو قلاوي شهر مني انا parce que كنعيط للوالد والوالدة ماما وبابا نصوني لهم، نسول فيهم، يسولوا فيا واش كيجيو البوليس كذا كذا، قالوا لي راه ما كيجيوش، هذاك يكون فيها الحبس، يكون فيها زعما راه تستر ولا راه ابي وامي راه كبدتهم انايا، فهمتي؟ قالت لي صافي انا غنلعب attaque، نلعب attaque mais attention la défense، حيت دابا انا هاد الرجعة اللي رجعت هاد 3 شهور راني رجعتها غير 5 اللور، مهاجم ما كاينش، بحال مورينيو ضد غوارديولا في الكامب نو، لعب 5، لعب 5 5 5 5 وليت لعب، لا ما تخافش ما يمشيش للحبس. شوف قلت الدراري ديال الشميشه راه قال لكم والله ما غيمشي للحبس، وقال لكم لا مشى للحبس، قول لهم والله ما غيمشي للحبس بجهد الله، والشريف معنا، قول لهم الشريف معنا صافي سير. إذا كنت من المتابعين اشترك الآن في القناة، اشترك الآن في القناة ديالي ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل.